أهلا وسهلا بأصحابي الحلوين اللي في مرحلة أولى وتانية ابتدائي مع الدرس الثاني من منهج الدراسية لمهرجان الكرازة 2019 بعنوان سر نجاحنا. في الدرس ده هنتعرف على اللي حصل مع أصحابنا في مدينة الكراكيب. يلا بينا نبدأ الحكاية. ايه المكان اللي احنا فيه ده؟ وايه كل الكراكيب دي؟ احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ مش هنعمل حاجة، احنا خلاص انتهينا وكده هياخدونا ويفرمونا. لأ أرجوكم ما تيجوا نحاول ندور على الباب فين ونخرج من هنا بأي طريقة. ندور ايه وسط الكراكيب دي كلها؟ مستحيل نعرف نخرج من هنا. مش مستحيل. استير الملكة، الملك، هامان، مردخاي، الشعب هينجوا. الخطة الشريرة مفيش مستحيل. إجابة صحيحة. ده شكله باظ خالص. استنوا ممكن يا فهمتوا توضح كلامك؟ أنا مش عارف إيه اللي بيحصل لي. أحيانا المعلومات بتطلع مني متلخبطة. ثانية هركز وأقول لكم الحكاية مترتبة. أنا كنت عاوز أحكي قصة تفهمكم إن مفيش مستحيل. قصة استير الملكة وإنقاذ الشعب. استنى يا فهمتوا استنى، انت شكلك تعبان خالص، فأنا هحكي الحكاية بدالك. زمان خالص في بلاد فارس كانت عايشة بنت يهودية من شعب ربنا جميلة جدا اسمها استير. أبوها وأمها اتوفوا ورباها ابن عمها مردخاي اللي كان بيحب ربنا جدا. علشان كده ربى استير على محبة ربنا وطاعة وصاياه، وكانت استير مطيعة لمردخاي جدا. ربنا أعطى نعمة لأستير من بين 7 فتيات تاني، واختارها ملك فارس إنها تكون هي الملكة، لكن ما كانش يعرف إنها من شعب ربنا. وفي يوم حصلت مؤامرة، خطة شريرة ضد شعب ربنا عملها واحد اسمه هامان. مؤامرة؟ حصل ايه يعني؟ ومين هو هامان؟ هامان ده كان راجل من رجالة الملك المحبوبين عنده جدا، لدرجة انه اختاروا يكون رئيس على كل الوزراء في المملكة، وأمر ان كل الناس تسجد له. وفعلا كل الناس نفذت امر الملك ما عدا واحد بس، وهو مردخاي ابن عم الملكة استير، لانه كان بينفذ وصايا ربنا وبيطيعه، ووصية ربنا علمته انه ما يسجدش غير لربنا. ولان هامان راجل شرير اتغاظ جدا من عدم سجود مردخاي ليه، فدبر له مؤامرة للتخلص منه من كل شعب ربنا. وكانت ايه هي المؤامرة؟ هامان راح للملك وقال له ان موجود شعب بيخالف قوانين المملكة، علشان كده لازم الملك يتخلص منهم. فوافق الملك على طلبه، وبسرعة هامان كتب منشور بيعلن فيه عن ميعاد تنفيذ الأمر، وختمه بختم الملك ووزعه على كل البلاد، وكان يقصد بيه كل شعب مردخاي، يعني الشعب اليهودي. الشعب اليهودي؟ ياه، الشعب اليهودي كله يموت؟ معقول كده؟ دي مشكلة كبيرة فعلا ومفيش ليها حل. هي مشكلة كبيرة صح، لكن كل مشكلة وليها حل يا سينو. خلي عندك أمل. مفيش مستحيل، مفيش مستحيل، مفيش مستحيل. هكمل لكم ازاي قدروا يحلوا المشكلة. مردخاي وكل شعب ربنا لما سمعوا الخبر
بكوا وصاموا، ووصل لأستير بكاء وصوم مردخاي وكل الشعب، فبعتت تسأله عن السبب. وقتها مردخاي بعت لأستير يقول لها على كل اللي حصل، وبعت لها الأمر المختوم بختم الملك، وطلب منها إنها تدخل للملك وتطلب من أجل شعبها. لكن طبعا الطلب كان صعب إنها تنفذه، عشان قوانين المملكة تمنع دخول أي شخص للملك إلا إذا طلب الملك مقابلته، وإلا يتحكم عليه بالموت. وده اللي خلى أستير في البداية ترفض إنها تدخل، لكن بعد كلام مردخاي ليها غيرت قرارها، وطلبت أستير من مردخاي إنه يجمع كل اليهود الموجودين في البلد ويطلب منهم الصوم والصلاة لمدة 3 أيام قبل دخول أستير للملك. وكمان صامت أستير مع كل خادماتها، لأنها كانت واثقة إن ربنا أكيد هيسمع ويستجيب لصومهم وصلاتهم. كلهم اشتركوا مع بعض علشان المشكلة تتحل، لأنها مشكلة الشعب كله، وبقوة صلاتهم وصومهم ربنا استجاب، لأنهم ما يأسوش وكان عندهم إيمان في ربنا. ودخلت أستير للملك وهي خايفة جدا، لكن الملك فرح جدا بوجود أستير وسألها عن طلبها، وقبل ما تطلب طلبها منه عملت له وليمتين هو وهامان، وبعد تاني وليمة عزمته عليها قالت له طلبها ايه. وطلبت أستير من الملك: كل ما أريده هو حياتي، فأنا محكوم علي بالموت، وكذلك على قومي كلهم. ماذا؟ إنه ينقذ حياتها هي وشعبها، لأن حياتهم في خطر، وإن اللي بيهدد حياتهم هو هامان. ولما عرف الملك غضب جدا وأمر بموت هامان. وعلشان قوانين المملكة بتمنع إن الملك يلغي القرار اللي أصدره، فأصدر الملك قرار تاني اديهم الحق فيه إن الشعب اليهودي يدافعوا عن نفسهم، وفعلا دافعوا عن نفسهم وانتصروا. وفرح الشعب كله بنجاتهم واستجابة ربنا لصومهم وصلاتهم، وفضلوا يحتفلوا بالنجاح والانتصار ده كل سنة في عيد اسمه عيد الفورين. فمهما كانت المشكلة كبيرة أكيد ليها حل، المهم نحاول. لو كان عندنا أمل ورجاء هنكون مطمنين، وأي مشكلة هنعرف نحلها، وهنفرح زي الآية اللي بتقول: وتطمئن لأنه يوجد رجاء. ودي هنلاقيها في أيوب إصحاح 11 آية 18. معاكم حق. ايه رأيكم نساعد بعض ونحاول ندور على طريق باب للخروج من هنا؟ ولما نخرج اكيد هيبقى اسهل ان كل واحد يحاول يرجع للمكان اللي جه منه. وبكده تكون خلصت حكايتنا عن الملكة استير. أشوفكم في حلقة جديدة وحكاية جديدة الحلقة الجاية. باي باي.